من فضلك كلمينا على هاد الغرزه هذه. راهم يقولوا بلي غرزه خدمينها les sœurs blanches، وانت راكي كلمتيني بلي كاين واحد المراة عندها 80 سنة كلمة بلي هذا le motif، هاد الرشمه، الطرز هذا من بكري، من زمان حنا ما نعرفوا. هذه وحده كانت تخدم معنا، يقول لها بعد عندها دروك 80 سنه. كي سقسينا قلنا لها التاريخ نتاع هاد la broderie est-ce que جابوها صح les sœurs؟ قالت لي لا، les sœurs كي جاو لقوا صابوا باللي رانا لابسينها بكري، يديروا المخانق، on fait les بخنوق، بخنوق كحل، ويقولوا ما كففوا يكفوا. المخنوق يعني كي الفولاره، احنا عندنا نقولوا الفولاره في لا لا. الجزائر. ماشي فولاره، هو يغطي كامل الوجه والظهر حتى لتحت. Très bien. يستر comme une demi-cape. D'accord، comme une demi-cape. Voilà، une demi-cape، والوجه راهو عريان باين. وفوق هذاك المخنوق كان هذا ال broderie هذا. La broderie هذه، ويطرزوهم باش ماشي بالحرير. بكري كان الدونتيل، كان la dentelle بكري يديروها القنادر نتاع الحرير. كيفاش يديروا لها؟ يسلوا داك la dentelle من داك الخيط من la dentelle، parce que y a de très belles couleurs، le rouge، le vert، l'orange، du marron. هذاك يجبدوا le fil، يجبدوا le fil ويطرزوا به. D'accord. هذا البكري، العزايز بكري صح اللي كانوا يديروا فيه. بصح les sœurs ما همش هما اللي جابوها، بصح ils font travailler les femmes. D'accord. Voilà. كانوا يخدموا لهم ويبيعوا لهم ليهم. يخدموا لهم، يبيعوا لهم، يسلكوا فيهم هما. يخدموا، يعطوهم غير كاش، يعطوهم حويجه برك ويسلكوا يبيعوا وحدهم. واسمها la broderie هذه واش من الجهة؟ هذه توغورت تيماسين. D'accord. C'est un peu l'amazigh، le motif amazigh، بصح c'est توغورت، كيما نقولوا الشلحه تاع توغورت. D'accord، وانت واللي مسعوده. وين نصيبوك الا حبينا نشريو عليك؟ روحوا لي توغورت.